اليوم راني معروضة وقلت في عوض ما ندي قضيان معايا نعاون مولات العرضة ونقص عليها la salade والبوراك، وزدت تحمست وزدت ال brioche و la mousse au chocolat. اول حاجة درت البوراك في الليل، غطيته وخليته بجيه. الصباح درت ال brioche، كنت حشيته بالشوكولا وخليته يخمر وطيبته، ودرت la mousse au chocolat. صورت لكم الوصفة تاعها في فيديو خاص نحطها لكم المرة الجاية ان شاء الله. و la salade تاعي اللي كنت وجدت فيها ولا وجدت لها كلش الصباح، بديت ب la macédoine، درت فيها الروز، ال maïs، thon، البيض مغلي، الجلبانه، ال cornichons، وزدت لها شوية فرامج. من بعد هنايا المايونيز زدت لها الزيت والملح والخل، ومن بعد خلطت معاهم هذاك الروز، وهكا نكون درت ابن macédoine تقدروا تاكلوها. ال moule اللي ندير فيه المسكوتشو دهنته بشوية تاع الزيت وحطيت فيه ال macédoine وجبت طبسي وقلبتها فيه وخليتها تبرد، ورحت la sauce اللي راني رايحة نديرها للخضره اللي فورتها قلت لكم الصباح. درت المعدنوس، زدت شوية ثوم وزيت الزيتون والملح، ومن بعد ميكسيتهم بال bras mixeur، زدت لهم شوية ملح parce que حسيتهم شوية ناقصين ملح، وزدت لهم ثلاث مثلثات تاع الجبن اللي حبيتوه وشوية خل، وميكسيتهم مليح. وجبت الخضرة اللي قلت لكم فورتها، بديت بزروديه، درت لها شوية هذيك la sauce وخلطتها، يعني في عوض ما نقعد ندير فيهم في المقله هكا يجوا بنان ويجوا، لانه حنديرهم في السلاطه يعني يتكلوا باردين. درت لهم كامل ماشطو البطاطا وال betterave. وجيت للمونتاج، جبت سنيوه تاعي ودرت فيها الخس في الطراف، حطيت هذاك الطبسي باش نحط من بعد ال macédoine، وحطيت الخضرة اللي وجدتها كامل، حطيت الماشطو، البطاطا، ال betterave، وزدت ثاني la salade تاع les pâtes اللي كنت درت فيها برك ال thon والمايونيز وشوية maïs. جبت هذيك ال macédoine حطيتها من الفوق، وحطيت البيض تاع السمان، جبت ال pâté حطيته في الطراف، وحطيت هنايا شوية تاع زواتن مع ال cornichons والفرامج، وراني نشوف فيها ونشوف واش خصها. حطيت شوية خيار، زدت خدمت هذوك القلوبه ب tomates cerises، كملت الخيار، درت ال pâté، البيض، يعني كامل واش كان خصها، وزدت هنايا الكامونبير درت له جوزه وحطيته. وهكا نكون كملت وجدت كامل واش ديت معايا. قولوا لي واش رايكم، وان شاء الله ادعوا لي تلحق بخير parce que راني رايحة طريق ودرت لكم الفيديو، ان شاء الله توصل سالمه.